ناخذوا التتمه ديال هذا التمرين. قلنا sachant que les ondes P se propagent à une célérité moyenne de 10 km par seconde, calculez la distance séparant l'épicentre de la station. Donc voici l'épicentre, c'est-à-dire déjà معاه وهنا la station ديال باش كنحسبوا قوة الزلزال. بغينا هذه المسافة، كنعرفوا المسافة هي السرعة في المدة الزمنية اللي استغرقتها الموجة باش تمشي من هنا لهنا. حنا راه واخدين الموجة بي من هنا لهنا. الموجة بي عندنا السرعة ديالها، والموجة بي هي هذه وصلت فاش في 40 ثانية. إذا الدلتا تي هي 20 سكوند، و في بطبيعة الحال هي 10 كيلومتر بار سكوند. دونك في الكالكول في سي 10 km fois 20, c'est combien? C'est 200 quoi kilomètres. Donc, la station a été située à 200 km de Midels. Bon, l'autre question, calculer la célérité moyenne de l'onde S. L'onde S, وصلت لهنا تقريبا 65 هنا 66 نقولوا 66 بدات الرجع. دونك دلتا تي عندنا. دونك هذه بالنسبه لا كيستيون سي. كيستيون سي هذا هو الجواب. مي سي سي لا كيستيون دي. لا كيستيون دي بوان باش ما خلطهاش مع هذه لا ديستونس. هاد سميتو بغينا لا فيتاس ديال لونغ اس. هاد لونغ اس راه مشات من هنا لهنا، هاد المسافة حسبناها في هاد السؤال. هاد الدي هي هاد 200 كيلومتر، عندنا الدي وعندنا التي هي 66. دونك سي سامبل لا فيتاس غنخرجوها. دونك غادي نقولوا مثلا دي إيكال ا في اس لونغ اس فوا دلتا تي، ياك؟ الوغ دلتا تي، هاد دلتا تي سي كوا؟ هاد دلتا تي هنا عندنا ها 60 65 66 ثانية. 66 secondes. Donc, VS ou D عندنا طبيعة الحال الدها هي 200 km. Donc, on va revenir calculer VS. C'est quoi VS? C'est D divisé par delta T. Je mets à deux. C'est quoi? Application numérique, ça va donner quoi? VS égale D, c'est 200 divisé par 66. Donc ça fait combien? Ça fait 30, 3, 180, 3,3 je crois, kilomètres par seconde. Donc effectivement elle est faible. Elle est faible puisque voyons la vitesse de l'onde P c'est 10 km par seconde, mais la vitesse de l'onde S, c'est 3,3 secondes km par seconde. Donc l'onde S, donc il se propage moins que l'onde P. Jusqu'ici, je crois, c'est ce qu'il faut savoir dans cette onde. L'amplitude, on n'a pas parlé, vous voyez, l'amplitude pour P, c'est pas la même chose que S. Donc c'est S, c'est l'onde S qui est dangereuse. Au cours de la propagation, ou bien au cours d'un séisme, c'est l'onde P qui crée des dégâts et produit des sinistrés, comme c'était passé à Midels. Il y a des écoles qui ont détruit, presque détruit, moitié détruit. Les murs sont fissurés. Les gens ont passé la nuit sur la belle étoile, soi-disant, mais le froid. Bon, les élèves maintenant sont en train d'étudier sous des tentes. Donc voilà notre exercice, les exercices d'application qu'on a fait jusqu'ici. يعني هادو هما التمارين اللي وضعنا حتى لهاد الوقت. حنا غادي نكتفي معكم بهاد التمارين ديال الموجات الميكانيكيه. غادي ندوز التصوير الاخر ولا الشريط الاخر اللي غادي ندير ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي ندير الموجات الضوئيه الكهرومغناطيسيه، حتى هما موجات غادي نعقلوا على العلاقات اللي خضرنا عليهم
يعني ازدواجيات ولا دوبل بيريوديسيتي، يعني لا بيريود تومبوريل et la période spatiale هضرنا عليها، يعني الدور الزمني والدور المكاني كيبقاو هما التردد كيبقى هو غير غادي نشوفوهم حيت الموجة الضوئية شنو هو المجال، يعني الميليو الوسط فاش كتنتشر، راه ماشي بحال هاد الموجات هادو. غادي نشوفو الوسط فاش تنتشر ولا داز من واحد الوسط لواحد الوسط اش كيوقع لها، ما يسمى بانعكاس الانكسار. انا غادي نشوفو لي دو لوا ديكارت، يعني واحد جوج ديال القوانين ديكارت يعني في هذا المجال. وغادي نشوفو مجال الكهرباء، مجال سميتو الموجة الضوئية. الموجة الضوئية هي عندها طبيعتين، يعني لا ناتور كوربيسكولير لا ناتور جيومتريك، يعني اش نقولوا الطبيعة الهندسية ديالها ولا الطبيعة الطاقية، يعني هي راه بحيث كنهضروا على الضوء راه كنهضروا على لي فوتون، يعني دي بارتيكول عندهم انرجي، كاين الطاقة وكاين الانتشار عاود كنهضروا عليه بما هو جيومتري يعني هندسي. دونك جوج الحوايج دو فولي في الموجات الضوئية، وكنقولها الموجات الكهرومغناطيسية. كهرومغناطيسية بمعنى هي الموجات الكهرومغناطيسية غير باش ميبقاوش نخلطو بيناتهم. الوغ كنقولو كهرومغناطيسية، بغيت كنقولو كهرو الكترو مانيتيك. فوالا دونك غادي نفصلوهم لجوج، كاين هذا المجال وهذا. كاين الكتريك، شون الكتريك، شون électrique, E, c'est un champ, le champ magnétique, B, وكاين السرعة V، سرعة الضوء، la vitesse, la célérité de la lumière. هاد الثلاثي E بي سي كيحدنا واحد المعلم ثلاثي الابعاد بحال هكذا نقولو، ها او ها بي وها سي. هادي باش هاد المجال كله هنا 90 درجة وهنا 90، يعني هاد جوج المتجهات يعني كيمشيو بهاد السرعة وكينتعشروا في أي مجال، يعني حسب المجالات كيكون تغيير ماشي للسرعه، يقدر يكون تغيير لهذه المجالات. هذا كيفاش تنقولوا الكترومagnétique، لون الكترومagnétique، يعني فيها ان شون électrique ان شون magnétique qui se propage à la vitesse de la lumière. دونك غير هنا حيت كنهضروا على الموجات الضوئيه، لان هذه الموجات الكهرومغناطيسيه فيها كلشي، فيها ليكوغرافي، فيها الانري، فيها السكانر، يعني كاع هذوك موجات كهرومغناطيسيه كنستعملوها في كل مجال. انما الموجات الضوئيه عندها واحد المجال محدود ديال التردد ديالها باش كنسموه الموجه المرئيه. المرئيه يعني كنشوفوها، هذيك هي الموجه اللي غادي نتكلموا عليها، يعني كنشوفوا غير الموجه المرئيه. متفقين؟ فيها الابيض الاحمر الخضر الاصفر، وحيت كيتجمعوا كاملين كيعطيونا الابيض. باش نتفقوا على واحد القضيه، ان الضوء ولا اللون الابيض راه ماشي لون، هو مجموعه جميع الالوان اللي كنعرفوها الاساسيه، اصفر والازرق هاك والاحمر. اما اللون الاسود راه ما كاينش، هو عدم تواجد اي عنصر من الموجات المرئيه. باش تفهم هادو علمي، هذا هو التعريف. كاينش اللون الاسود، يعني اللي كتنقولوا الاسود عدم تواجد الموجات المرئيه اللي هي كنعرفوا ديال اللي كنشوفها في قوس قزح كاع باش نهضروا. داكور؟ ودابا نشوفوا هذاك قوس قزح كيفاش كيتكون، حيت كطيح الشمس. علاش كيبان قوس قزح؟ علاش بعض المرات كنشوفوا غير في شي زجاجه وكيبان لنا
قوس قزح. دابا نشوفوا ما يسمى بالانكسار والانعكاس والحيود. ولكم جزيل الشكر وإلى الملتقى.